السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا ونقول لكم صحة رمضانكم، صحة فطوركم. احنا اليوم غادي نتكلموا على اسطورة صاحب الشعر الذهبي، وين يهنئ صلاح وبالكره باغي له الكره الذهبية. نهار اللي بايك تعقلوا، نهار اللي محرز classa septième، شتا قال نهار اللي محرز classa، عاودوا ردوا الكاسات. شتا قال ماجر؟ شتا قال لهم بالشيخ ماجر؟ بالشيخ قال لهم انا ما نامنش بهذا هاد الارقام هذو، انا ما نامنش بهم. قال بصح ماجر شتا قال؟ ماجر شتا قال؟ شتا قال؟ قال لهم لا، قال لهم واحد كي يكون تابع الشركات، كل شركة تبغي تفرض العاب تاعها خدامه، قال كل شركة تبغي تفرض. لا، قال لهم بصح في صلاح يستاهل باش يكون يدي meilleur joueur في ال monde، ballon d'or يستاهلها. في محرز من دا لهنا meilleur joueur d'Afrique، ما جاش قال لهم؟ قال لهم normalement les Africains هما اللي يدوها، تندار في l'Afrique يدوها les Africains اللي يلعبوا في l'Afrique. قال لهم normalement حود من المص حود منا، قال لهم خاطش على الناس تتعب باش توصل finale منا، ما بغاش. ونهار اللي داها صلاح قال له يستاهلها صلاح. صلاح يلعب في مصر، صلاح كان يلعب في مصر مداها. وين هنأ رابح ماجر أسطورة كرة القدم وصاحب الشعر الذهبي الدولي محمد صلاح بعد نجاحه في قيادة ليفربول الإنجليزي للتتويج بلقب دور أبطال أوروبا على حساب مواطنه توتنهام بهدفين نظيفين أمس السبت. وين نعقلوا ماجر كان يقول، قال ما كاش اللي يديها، انا ديت انا الاول وانا التالي، ما كاش اللي غادي يديها. راك مضرور، انت راك مضرور ماجر، انت راك مضرور. مداها كيسموه داها صالح، انت راك مضرور. هذا الناس محزدين، هذو الناس محزدين، ما باغيين تا واحد يلعبوها. هما كيبغوا صلاح، هما ضد محرز برك، هذا ما كان. هو كو يسيب واحد ما كاش، هو كو صاب محترفين ما كاش، من ماجر ينقطعوا المحترفين. وبالشيخ كو يسيب مولوديه ما تدي تا titre، عنده تحبس، عنده حابس ال football. هذا كان يقول لك باللي بعد 90 حبس ال football. من بعد خبروه، قالوا له دي ماجر كان في 2002، قال لهم في 2002 حبس ال football. اليوم انتم شكروا صلاح. لايستر سيتي دارتو احسن لاعب في تاريخ كرة القدم، في تاريخ الفريق تاع لايستر سيتي محرز اليوم. كما سجل صلاح الهدف الاول لليفربول في الدقيقة الثانية في المباراة عن ركلة جزاء غير صحيحة، ليصبح اللاعب العربي الثاني الذي يخوض مباراة نهائية بالدور أبطال ويتوج باللقب بعد الجزائري رابح ماجر الذي حقق نفس الإنجاز مع بورتو البرتغالي عام 1987، وين لعب بان المغربي فانيك اشرف حكيمي توج باللقب ريال مدريد، لكنه لم ياخذ مباراة نهائية. بصح شتي دايها فانيك، انا راني مع المغربي انايا، داها المغربي، داها هو الزوج، ماشي صلاح داها الزوج، المغربي هو اللي داها الزوج، اشرف حكيمي هو اللي داها الزوج. هيا انا راني مع المغربي، انا وين ما كاين مغربي يطلع راني معاه انا. هيا تحية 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 اللعابه تاع المغرب ثاني. كي نتوما تبغوا تاع مصر، انا نبغي واحد جاري، نبغي تاع المغرب. هاي هيا اللي بيطر خاطر واش داروا فينا المصاروه ما داروش فينا، ما داروش في ال football. المغاربة ما داروش فينا في ال football كيما هكا. مصاروه حقرونا، ما نبغيهمش. مصاروه حقرونا، ما نبغيهمش. ضربوا خوتنا، شقفوهم، عايرونا، عايرونا الشهداء، عايرونا رموز تاع تاوعنا، فاتوا خطوط الحمر، عايرونا ماتنا، عايرونا خواتاتنا. اللي هو قال لك الشعب الجزائري لقيط، هما عارفين حبابهم ولادهم وين راهم، عارفينهم، ما ضرتهمش. خاطش علاه؟ موراها راحوا شرفوا شحاته، جابوا الشحاته وجابوا، هما ما ضرتهمش ديك الكلمة تاع لقاطع. خاطش علاه؟ هما عارفين رواحهم، هما راهم عارفين رواحهم. حنا اليوم وين شفنا كيفاش وين ماجر قال لهم انا لست اناني. انت كنت حاسد ما محرز، نعقل لها كيما دروك محرز mais كانوا مكلاسين، mais داو ال championnat، كانوا لاعبين six matchs مكلاسين premier. انا عاقل عليها كيما دروك، وهذا رمضان وعواشير. شيخي شا قال له؟ قال له محرز، قال له ماجر، قال له مصطفى، قال له محرز في لايستر سيتي في المرتبة الاولى، ماذا تقول؟ قال له كي تكمل ال championnat، قال له اللي يطيح يطيح واللي يدي ال championnat يدي ال championnat. قال له هذو، قال له غير راهم يلعبوا، قال له من بعد نشوفوا. ومن بعد شو ولا يتبع ماجر؟ شو ولا يتبع؟ ولا بايك تعقلوا عليها، ولا يتبع توتنهام classée deuxième مور لايستر سيتي. شو ولا يتبع؟ في كين وبالشيخ كانتي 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 كانتي، كم عاقلين عليها؟ حسدوا ود بلادهم. قال لهم انا لست اناني واقولها بصراحة وقناعه ان انا سعيد جدا لما حقق صلاح، لانه لاعب مميز جدا ومجتهد مجتهد. الكره العربية انتظرت 32 سنة لتحرز لقب دور ابطال اوروبا. تحقيق هذا الهدف استغرق وقتا طويلا، لان العرب يملكون مواهب ومهارات ليكونوا في اعلى مستويات، واصبح صلاح احسن من بعض اللاعبين العرب. ما بغاش يقول لهم محرز، قال لهم احسن من اللاعبين العرب، قال لهم من احسن اللاعبين العرب. شكون كاين؟ ما كاين محرز، مضرورين. وأكد ما أنه يحق لصلاح التطلع لنيل الكرة الذهبية بغض النظر عن أدائه مع المنتخب أحفاد الفراعنة. اش كيبغوا يقولوا؟ أحفاد الفراعنة والفرعون ربي ناعله. عيب عليكم تناشدوا تعاودوا تحيوا فرعون فرعون أبناء الفراعنة. الفرعون ربي ناعله، ما نفتخرش باسم تاع فرعون نهائيا. بطولة الكأس أمم إفريقيا التي ستنظمها مصر في فترة ما بين 21 ل 19 الشهر هذا والشهر الداخل. واستطرد: كان يمكن لي أن أتوج، وين قال لهم، يهدر على روحه، قال لهم كنت أنا رايح نتوج بالكرة الذهبية لولا قوانين اللي كانوا، ونتمنى صلاح يدي الكرة الذهبية. تا قال عم تخر روحك كيما راني. قالوا له صلاح ولا محرز؟ قال لهم لا، قال لهم صلاح راه يمشي على الطريق تاعي. انت شكون صلاح يمشي على الطريق تاعك؟ صلاح والله ما يعرفك كاع. صلاح ما تقول، يقول لك ميسي، كريستيانو، يهضر على les footballeurs الكبار. انت لعبت عام وقاسوك نتايا في بورتو. انت لا تكره هذاك كسموه، هو اللي داك البورتو، هو اللي داك ذاك l'entraîneur تاعهم مشهور، هذاك اللي جا ضرب لامسيه هنايا، هو اللي داك البورتو. روحت من سانتيك هذيك الاخرى تاع باري، deuxième équipe تاع باري، روحت للتور، قعدت طلاب، قعدت فماك الدور chômage. قلبك داك هو البورتو، داك quatrième choix. انت تلعب تبليسه وكاع مكاشي باش لعبوك. انت اللي قلت كلمة بقات عليك، قلت لهم، قالوا لك première mi-temps ما لعبتش مليح، قال لهم كنت خايف يخرجني. قال لهم كي شفتو دخل ثلاثة تما تلعب ومشي مأمن في روحك باللي تمشي لعاب، كنت تلعب ومشي مأمن في روحك. حنا ماذا بكم، انا راني نهضر معاكم كيما هكا، ماذا بكم اعطونا les commentaires، اعطونا plutôt نجاوبوا بيناتنا، اعطونا les commentaires، اعطونا les commentaires حاجة ايجابيه، عطونا les commentaires plutôt نجاوبوا بيناتنا. هكا نعرف شا كاين، ندير مواضيع، ندير منا، ندير انا كيفاش ندير مواضيع؟ من les commentaires، ندي les commentaires، ندي حاجة مليحة باش تكونوا على علم. راني نهضر معكم، لازم تعطونا les commentaires، لازم نشوفوا روحنا لا في الطريق الصحيح، لا نهضروا الصح ولا نكذبوا عليكم ولا. سبحان الله. على ذيك اليوم غادي هذا ماجر ماهوش يتكلم في الحقيقة. ماجر عمره لا تكلم الحقيقة، ما يغلطوكمش بالشيخ ماجر. هذو ما بغاو تا واحد يبان، ما بغاو تا واحد. ماجر، شوفوا بالشيخ شا غادي يهدر، شوفوا بالشيخ شا غادي يهدر. صلاح منا خاطر على تأجلت الفرحة تاعهم حتى اليوم باش تطردقوا بالفرحة، غادي يطردقوا بالفرحة، غادي يفرحوا ليشان، غادي يفرحوا فرحة كبيرة كاع، فرحة كاع ما توصفش، خاطر خوهم داها. هذو ولاد ليلى علوي، ولاد كيسموا هذيك يسرى، ولاد هذو ولادهم، هذو غير ولادهم راهم يدوروا هنايا. خاطر علاه هما عايرونا وشفناهم كيفاش جابوهم كرموهم. هذاك شحاته قال لهم انايا الا الهود لعبوا مع الجزائر نسيبورتي اليهود، ومن بعد جابوه هنا عطاوه برنوس كوغي جا عليه وجهه تاع عتروس، برنوس مع وجه عتروس، واللي رابدين وجابوه ما هم جزائريين. انا نقول لك اللي رافدين ذاك البرنوس وعطاوه له، والله ما راهم جزائريين. لو كان جات فيهم ريحه تاع رجال والله ما يعرضوه. شوفوا المصروله، انتم تضلوا تشيتوا لهم، شوفوا المصروله يعرفوكم والله العظيم. تهدر مع صلاح تقول له شكون، يقول لك ما نعرفهمش، والله ما يسمع بكم. غير انتم شياتا كبار وصايك. هذا انتم تبغوا الشيتا، انتم كي ما تصيبوش انا الشيتا كاع كايس تاعكم كاع راحوا، راكم دورين تشيتوا البراني. كيما قالوا تشوف غير هذوك اللي ملهيها وهذو اللي هنا مغمض عينك، هذوك هذوك الجزائريين وهذوك اللي مرافدين لك نيفك. كمشي هذوك تاع القناة تاعك واحد مشاهده، واحد نصف مشاهده ما تلحقهاش، نصف مشاهده ما تلحقهاش. كهذاك انتم هذه صدتوها هنا في الجزائر، تقطعوا في ناس باش تبانوا. لازم تقطع كيما نار اكساس، ما كاش اكساس شكون اللي كان يعرفها، ما كاش. ايا شادر قطع في محرز، الناس ولا ترد على اكساس. هذه في الاخير شنقول لكم، تحية الجزائر، وحنا رانا مع اللاعبين تاوعنا، ما نسيبورتي حتى اللاعبين تاوعنا، ونسيبورتي اللي نتوما ما تبغوهمش، اللعابه تاع المغاربة فاني سيبورتيهم وغادي نسيبورتي. انا السنة كاين deux équipes، كاين الجزائر هي الاولى ونقعد سيبورتي الجزائر هي الاولى. ما كاش الجزائر نتبع المغرب، ما كاش المغرب الجزائر نتمنى كاع Coupe d'Afrique تحبس كاع. تحية الجزائر، ما تنساوش اعطونا j'aime، اعطونا commentaire، بارطاجو، ونهدوها الخونا كمال تاعنا تاع وهران، يوسف تاع وهران، وفانيك ما ننساوش يوسف تاع مرابال تاع وهران. وربي يحفظكم، وتحية الجزائر ولا مامو تاع الالمان. صحيت صحيتو.